احنا شبابنا الحلوين الغالين الطيبين، والله انتم معازيب. شلون نرحب بالجماعة؟ للخليجي للخليجي انا القراي، للخليجي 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 انا ارحب، للخليجي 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 انا ارحب بالخليجي، للخليجي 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 انا ارحب بالخليجي، بالخليجي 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 انا ارحب بالخليجي، بالخليجي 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 انا ارحب بالخليجي، بالخليجي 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 انا ارحب بالخليجي، بالخليجي بالخليجي. وهاي الاجواء عم وين تلقون هاي الاجواء؟ والله اجواء جميلة صراحة، مستمتعين. 4 ايام قعدنا ولا كأنه يعني قعدنا، كأنه يوم واحد مرت. شوف اقول لك بسرعة والله، صحيح والله. اي والله اقول لك شغله واحدة، العراقيين فقره، يعني فقره شنو؟ يعني طيبين فقراء. فلذلك اكو شاعر عندنا بالعراق شو يقول؟ احنا فقره يغزر ويانا الهوى. الله الله الله. يعني احنا اليوم مو الزاد والملح، الله هذا الهوى يغزر بينا. مو صح لو مو صح؟ نعم اسمع. نعم عالمية عالمية عالمية، البصرة صارت عالمية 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 عالمية، البصرة صارت عالمية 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 عالمية، البصرة صارت عالمية عالمية.